السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كدير البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير يا ربي تكونوا بصحه جيده ورمضان مبروك مسبقا. يا ربي دخلوا علينا بالصحه والسلامه وعلى جميع المسلمين في اي مكان يكونوا، في اي بلد يكونوا. وهنا البنات اليوم لها الفيديو ديالنا هو تحضيرات رمضان. اليوم غندير معكم بقلاوه بكاوكاو او بقوقاو او الفول السوداني، كله واش تيقول ليه، حنا كنقولوا ليه كاوكاو. غنمشيو نكتشفوا المكونات اللي غنديروا في بقلاوه ديال الكاوكاو. وهنا غنبداو على بركه الله. المكونات اللي عندنا هنا في البقلاوه ديال الكاوكاو، الوغ هنا عندنا 400 غرام ديال الدقيق الابيض اللي هو دقيق الفورص، وعندي كاس ديال الماء اللي نصو ماء ونصو ماء زهر اللي هو هذا، وعندي فنجان ديال القهوه ديال السكر كلاصي، وفيه واحد 4 ديال الحبات ديال المسك الحره اللي دزت انا طحنته معاه. وهنا عندي كاس ديال العنبه ديال الزبده، وزدنا فيه 4 ديال المعالقات ديال الزيت ديال السيور اللي هو زيت نباتي. وغنبداو على بركه الله، نبداو بالعجين هو الاول، وغندير واحد الرشيشه ديال الملح بطبيعه الحال ضروري. غنمشيو على بركه الله نبداو غنديروا هاد السكر مع المسكه حره. هاد العجين البنات هو اللي تندير به انا جميع الحلويات ديال اللوز، وتنديرو حتى في البقلاوه. هذا هو العجين اللي عندي انا دائما البنات، معتمد عندي دائما كنخدم به الحلويات ديال اللوز. وغنمشيو غنخدموا العجينه هي الاولى عاد باش غندوزو نحضروا الحشوه ديالنا. نبداو على بركه الله. غنديروا هاد الزبده وهاد الزيت هما الاولين نبسبسوا بهم. الدقيق ديالنا نلبسوه كامل بالزبده والزيت عاد باش ندوزو نعجنوه بالماء والماء زهر، وغنبقاو بحال ما هكا نلبسو فيه. وهاد العجين ديالنا ما تتبغيش يدليك، غير نبسبسوها فقط، نعجنوها غير نجمعوها ونديروها في واحد الكيس غذائي ديال البلاستيك ونخليوها ترتاح على ما صيبنا الحشوه ديالنا، ونرجعوا نشكلوا كلشي. انا غنبقى معكم بحال هكا حتى نعجن العجين ديالي عاد باش غندوز نصايب الكاوكاو ولا القوقاو ولا الفول السوداني، كله واش تيقول ليه، حنا كنقولوا ليه كاوكاو كيف ما تمشي فين عاد اللي كيبيعوا هادشي ديال المواد الغذائيه كتقول ليه كاوكاو، كيعطيك كاوكاو. وسبحان الله كل بيت كل مدينه واش تيقولوا ليه، حنا كنقولوا ليه كاوكاو. صافي لبسنا كلشي هادشي الدقيق ديالنا بالزبده والزيت مزيان. ودابا غندوزو نعجنو بداك الماء والماء زهر. ها هو هاد الورقه البنات هادي كديروا بها جميع الحلويات ديال اللوز او الحلويات ديال الكاوكاو، كيجي بهم رائع البنات. وهنا واحد المكون اللي كنضيفو انا دائما للاسف هاد المره ما لقيتوش، مع تنجيبو من واحد البلاصه بعيده على الزونه اللي انا تنسكن فيها، هنا ما لقيتوش في هاد البلاصه، اللي هو الملون الابيض ديال الدقيق اللي كنديروه تنبغيو نديرو الحلويات ديال اللوز في الواقع. انا ما لقيتوش للاسف هاد المره، ولكن ماشي مشكل، ماشي غير هو كيعطينا واحد اللون زوين، الورقه كتجي زوينه وكتجي فواحد اللون، كتاخذ واحد اللون زوين ديالها، هو من الاحسن. ولكن الا ما لقيناش ماشي مشكل، ممكن نخليو غير هك صافي. والماء هنا كنبقاو نديرو نقيطه رشيشه ما نلحقوش نديرو دفعه واحده باش العجين ديالنا ما يجيش رطب، بس العجين ديالنا يكون شويه قاصح باش نقدروا نتحكموا فيه، لا في من نبداو نطلقوا فيه، او الا كنتو باغيين تصيبوا به الحلويات كتنقشوهم يبقى داك النقاش يشد فيها وتجيكم الحلوه منقوشه
اما دابا انا ما غاديش نطيشها، غادا غير نديرها عاديه، ولكن بغيتها تجيني الورقه مقاده وزوينه، تجي ديك الورقه اللي سايله رطبه بزاف بحال هكا. هنا غنزيد رشيشه البنات، نعطيو الخاطر. اي حاجه بغينا ناكلو شي حاجه تكون زوينه، لا في المذاق ولا في الجمال ديالها تجينا زوينه، خصنا نعطيوها الخاطر. بحال هاد الحلويات المعسلات والحلويات ديال اللوز تيبغيو الخاطر البنات. بحال هكا صافي. انا غنجمعها غير بهذا الشيء اللي عندي، ها هو يعني المقدار اللي عندي هو اللي جا قد الحد في القد. شوف كيفاش كتجي الناس، راه كتجي قاصحه. نزيد واحد شوي. صافي دابا انا غنجمعها هكا، يعني ما غتبغيش تدليك، ما ندلكوها ما والو، غنخليوها بحال هكا. هي اصلا خاصها تجي قاصحه. هانتوما اللي شاط ليا شاط غير هاد شويه على حسب الطحين. الدقيق كاين الدقيق اللي كيرفد الماء، كاين الدقيق اللي ما كيشربش. حنا هادشي اللي شاط لينا ها هو شاط غير هاد شويه. صافي دابا انا غنمشي غنديرها في هاد الكيس الغذائي ديال المطبخ. هيا غنمشي نتكا هكا وغنخليها في الثلاجه ترتاح ليا على ما دزت. انا طحنت هاد الكاوكاو، عندي هنا 2 كيلو ديال الكاوكاو اللي غنمشي غندير فيهم هاد 2 كيلو ديال الكاوكاو، غندير فيهم هاد الكاس هذا عامر ديال السكر كلاصي، وغندير واحد الرشيشه ديال الملح، وغندير غنرجع معكم من بعد ما نطحنوه هو السكر، غنرجع معكم غنوريكم الطريقه ديالو. تلاقاو بعد قليل. هنا رجعت معكم من بعد ما طحنت الكاوكاو ديالي وطلقت الورقه اللي ها هي كيف كتشوفوا، حتى كيولي يبان لينا سطح العمل. كنرقوها مزيان باش من نبداو تناكلوا في البقلاوه ديالنا، ماشي ناكلوا غير الورقه، يعني غير العجينه تجينا غليظه باينه. هنا هذا هو الكاوكاو ديالي، ها هو انا اللي درت فيه داك السكر، داك 250 غرام ديال السكر سقي، واحد المعلقه ديال القرفه، واحد شويه ديال المسكه الحره، واحد المعلقه ديال 2 معالق ديال الزبده، وهنا غنزيد شويه ديال الماء زهر، وغندوز غنبسبسو بحال هكا نخلطو كامل. ها هو نحاولوا ندمجوا العناصر كامله مزيان. نتمنى تكون الصوره واضحه. هنا 2 كيلو ديال الكاوكاو البنات، يلاه باش تجيني البقلاوه ديالي مقاده. وهنا غنجيب شويه ديال الماء زهر،
كنبسبسوه شويه، حنا ما باغيينوش يتعجل لينا. وهنا الكاوكاو البنات الطحنه اللي طحنته خليته بحال شكل الكسكسو، ما نيرتوش مزيان باش ملي نبداو تناكلو في البقلاوه ديالنا نحسو بديك الترميشه ديال الكاوكاو فمنا، ماشي ناكلوه غبره. نمشيو بحال هكا نبقاو تنبسبسو. صافي الصينيه حطها فوق الفرن ما زاقياش حتى هي ما زاقياش. صافي هانتوما كيفاش كتشوفوا على هاد الطريقه هذه غنخليوه بحال هكا. هنا انا درت لكم بقلاوه اقتصاديه بكاوكاو، ومن بعد ثاني غنشارك معكم ديال اللوز او ديال البيستاج، كل واحد يمشي على حسب الميزانيه اللي عنده وحسب جيبو. وهنا نحاولوا نرضيو جميع الناس المشاهدين اللي كيتفرجوا فينا. نمشيو نبداو على بركه الله. دابا نبداو في المونتاج. غنشد اولا غنقيس الباطه ديالي اللي ها هي هنا قد نمشي نشد هاد الورقه وغنلويها على هاد الدلاك. شوف الورقه كيفاش كتجي البنات، راه كتجي رائعه هاد الورقه هادي. انا دي هي الورقه المعتمده على الحلويات كاملين تنديرهم بها. انا هاد اللاطه عندي راه ما تتلصق ما والو، ديريكت غندير فيها الورقه ديالي على هاد الشكل هذا ونمشيو صافي. ودابا غنبداو تنطيحو فيها هنا، نقدوها في الجناب هكا. كاع دوك الجناب كاملين اللي عندنا تيكونوا خاويين نحاولوا ندعكوهم هكا، نبركو عليهم بالصبع ديالنا. هنا ما واصلاش عندي العجينه، نحاول كيفاش نوصلها. انت هنا صافي. وهنا غنجيبو هذا عندنا هنا نقطعو هادشي اللي زايد عندنا هنا بحال هكا ديال العجينه. نحاولو نقطعو كلشي بلا معليش البنات واخا تتقطع، هذا غير الوجه اللي كيكون لتحت ماشي مشكل. هاد العجينه البنات رائعه، هاد الورقه هادي خصوص الحلويات ديال اللوز راه تتعذبكش من تبداي تتنقشي فيها. صافي نزولوا هادشي اللي زايد كامل انت هنا بحال هكا. مازال غادي ثاني نقادو. شوفوا شي بلاصه تكون عندنا ما وصلهاش العجينه ديالنا ولا الورقه ديالنا نديروها ونضغطوا مزيان باش ما يجيوناش دوك القنات غلاط كناكلو غير في العجين. بحال هكا نبركو عليها بحال هكا ونحاولوا حتى هما نقصوا منهم هكا صافي. وهنا نبداو نديرو في الحشوه ديالنا هكا. نمشيو على هاد الطريقه هذه
بحال ما هك. نحاولوا نبسطو مزيان. بحال هك. وغادي وحنا نقادو حتى نكملو هاد الحشوه ديالنا كامله. كلشي غادي يدار البنات، غيتقاد كلشي. وكنبقى غادا تندير بحال ما هكا، بغيت نديرها مزيان. مازال غندوز عليها بالمدلك، واخا انا عندي هاد اللاطه راه شويه صغيره. جوج كيلو ديال الكاوكاو البنات قد ها هي. هنا غنمشيو نبقاو نديرو هكا، نقادوها بيدينا مزيان، ومن بعد غندوزو المدلك من فوقها، هو اللي غيقاد لينا باش تجينا مساويه مقاده، ماشي تجينا وحده طالعه وحده هابطه. صافي البنات. وهنا غنجيب هاد المدلك هذا البنات، وغنبقى غادا ندوزها هك، وغنبقى غادا بحال ما هكا، بحال هكا البنات. نضغط باش يجيني داكشي كلشي مساوي مقاد، باش ما تجينيش جهه طالعه وجهه هابطه. كيف كتشوفوا البنات ساهله ماشي صعيبه. وهنا غنمشيو نبركو حتى على هاد الجناب حتى هما. هانتوما شوفوا كيفاش باش ما يجيوناش زعما ما تخرجش لينا الحشوه. امبوسيبل غتخرج الحشوه، حيت الحشوه ما يدماش بزاف. كتشوفوا البنات نتوما لا ريبت حفله. كاع الجناب هاد البلاصه جاتني شويه غليظه، نحاول نبسطها.
صافي. وهنا البنات غادي نمشي ثاني نطلق الجهه الاخرى ديال الورقه اللي غنغطي بها الفوق ديالها. ها هي صافي. هذا فيني صافي. كنتمنى تكون باينه البنات. ها هي ما بقاتش كدير، جات مقاده، هي هذيك صافي. دابا هاد الجنيبات حتى هما غنقادوهم نخليوهمش خارجين صافي. ودابا غندوزو نحطو اللاطه ديالنا هنا وغنمشيو نوجدو الجهه الاخرى ديال العجين ديال الورقه نساليه. هذا الجهه ديال البنات اللي صيدنا مع بعضياتنا قبيله هي هذه. ها هي غنحط لها غير هاد الطيب حتى غنكمل. وهنا غنمشيو على بركه الله نطلقوا العجين ديالنا. ملي تنبداو نطلقوا في العجين البنات ما نديوش نجيبو غنبقاو غير ندفعوها ونجيبو الوسط ثاني وندفعو لهنا هكا باش داك العجين ديالنا باش يجينا مقاد. نبقاو غادي تندفعو غير الاتجاه واحد بحال ما هكا. ما تيلصق ما والو، هاد العجين رطب. كنجيو لهنا ثاني وتنبداو ندفعوها تنبقاو بحال هكا نشدوه. شوف كيفاش كيجي دقيق. ديال الكاوكاو دائما تردوا البال الا فتنا بحال ما هكا تساعدوا باليد ديالكم. غتجيو هنا الوسط ثاني وغتبقاو تدفعوا من هاد الجهه تجيو ثاني هنا وتبقاو تدفعوا هكا صافي. وهنا حصلت على السمك اللي انا بغيت بحال هكا. ونجيبو ثاني الصينيه ديالنا ونعبرو صافي. هي هذيك. نزيد واحد شويه من هنا جاتني بحال غليظه. نشدو له هكا ونجيبو الصينيه ديالنا ونطلقو عليها ديك الورقه ديالنا بطبيعه الحال مساعده هكا باليد.
ونمشيو تنقادوها على الصينيه ديالنا كامله بحال ما هكا. ما بغيتهاش تثقب هذه صافي. ونجيبو المدلك ثاني مره اخرى وندوزوه نثبتو به داك الورقه ديالنا ونرجعوها نثبتوها مزيان باش ما ملي طيب ما تهش. ونزيدو هنا وتنوصلو هنا ونضغطو هك باش نحاولوا ديك الورقه طراسه بوحدها هك. تنوصلو للجنب تنشدو من الوسط تنمشيو وتنضغطو وتنجيو ثاني هنا نحاولوا نعبرو هك وتنمشيو ثاني ونضغطو. شفتوا البنات نفس الشكل هكا هكا صافي. وهنا ها هي البقلاوه ديالنا تبتات وغنمشيو هنا وغنزولو هاد الشي هذا اللي هنا شيطين كاملين. غنمشيو نزولوهم كاملين بهاد الطريقه. هنا انا طيرتها صافي. نمشيو نحيدو هاد الزايد كامل هاد العجينه الورقه اللي زايده عندنا بحال ما هكا. داكشي اللي زيد كامل ما عندنا ما نديرو به صافي. صافي. ودابا غنجيب واحد السكين يكون حاد مزيان البنات ونطراسيو به المربع ديالنا ديال البقلاوه. وهنا غنمشيو بحال ما هكا نعبرو على هذا الشكل. انا باغا نديرها صغيره ما بغاش نديرها كبيره راسي بحال ما هكا. طراسيو وضبطوا عاد باش ندوزو نكملو في التقطاع ديالها. بحال ما هكا بسم الله على بركه الله. هنا نحاولوا نضغطوا حتى لتحت حتى نقطعوا الورقه التحتانيه اللي عندنا بحال ما هكا. هنا هاد الورقه راه زوينه ما تتزوالش.
صافي. ثاني غنمشيو غنعبرو بحال ما هكا ونديرو نفس التقطيعه ثاني. صافي. وهنا دائما هادو اللي في الجناب راه تيتحيدو، هاد الطريفات الصغيورين صافي. وهنا التزيين اختياري، اي واحد كل واش غيدير. انا غنمشي غندير شويه ديال الورقه وغندير فيها الملون والاخضر والاحمر الشكل اللي بغيتو نتوما، وغنزين به وغنرجع معكم بعد قليل من بعد ما نديرها في الفران طيب. وهنا البنات دزت زينت بقلاوه ديالي، ها هي دزت ديك الورقه اللي شاطت ليا داك العجين، درت له ملون غذائي احمر اللي هو درت به هذه، وقطعت على هذا الشكل هاد الوريدات. وهذا بياض الابيض ديال البيض اللي باش غنلصق به، انا غنثبت به هاد الوريدات هادو اللي دزت، انا لصقتهم كاملين على هذا على البقلاوه ديالي. وهنا غنمشي غندير الطيب. نتوما البنات الا كان معكم الوقت من الاحسن تخليوها واحد 4 ديال السوايع او 6 السوايع حتى تنشف كامله مزيان. ديك العجينه ديالها ديك الورقه ديالها توقف مزيان، واخا هاد الورقه راها ورقه زوينه. انا هنا راه خليت 4 ديال السوايع عاد باش غندوز نطيبها، وكون ما كنتش مزروبه بها باغا نصيب الفيديو دابا نلوح لكم، كنت غنخليها حتى الغد عاد باش نطيبها، نخليها ليله كامله عاد باش نطيبها. دابا غنمشي غنطيبها ونرجع معكم من بعد الشكل النهائي ديالها. من بعد ما طيب لينا غندوزو نزينو عاوتاني بالبيستاج من الفوق. وكيف ما كنقول دائما التزيين كيبقى الاختيار ليكم، كل واحد الذوق ديالو، كل واحد والشكل كيفاش كيبغي يزين الطبق ديالو اللي هو تيصيب. وانا اليوم زينتها بهذا الشكل هذا، وغتشوفوا معايا الشكل النهائي من بعد ما غطيب البقلاوه ديالنا. وهنا الشكل النهائي ديال البقلاوه البنات. هنا مشيت درت تزيين بالبيستاج، وهنا درتو بداك الفنيد ديال الفطائر اللي تنديروه في البريوش. انا مشيت ديكوريت به هنايا البقلاوه. ودائما كيف كنقول ديكوراسيوني دائما على الاختيار ديالكم، كل واحد الذوق ديالو، كل واحد باش حب هو يديكوري. وهنا هذا هو الشكل النهائي ديال البقلاوه ديالي بكاوكاو. جربوها البنات لانها اقتصاديه وفي نفس الوقت زوينه للمنظر ولا حتى المذاق، زوينه بزاف لذيذه البنات، وما فيهاش بزاف ديال الحلاوه. كيف سبق وقلت لكم انا حضرت العسل وسقيتها به، وعسل ديال الدار منزلي اللي انا حضرته لراسي وسقيتها به. وهذا هو الشكل النهائي ديال البقلاوه ديالنا، ونتشوفوا في الفيديو القادم ان شاء الله.